صباح الخير الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم على قناتي مره اخرى، وكنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم. غيجيكم صوتي مبدل، ضربني شويه الريح. فاليوم غنحاول نبارطاجي معكم شنو غندير هاد لا جورني، واخا غير لا دومي جورني. وكما كتشوفوا كان عندي الحوايج ديال الوسخ بزاف، كنساين الشمس تبان ما غادياش تبان. صراحه ما كاينش الشتا، ديك الجهه ضاربه فيها الشميشه، ولكن البرد البنات كيطير واحد البرد ما تخيلوش. دونك قلت غنصبنهم اليوم باش هكا ينشفوا ليا مع الريح وما تجيش فيهم الريحه. وصافي هادشي اللي كان. وكما قلت لكم هاد السيشوار ديال اكسيون دفعني بزاف، ما عرفتش واش غيدوم بزاف ولا يعني. المهم بور لو ديباناج راه زوين، وشوفوا شحال كيجمع ليا البنات ديال الحوايج، لان من افون كنت مكرفصه وكنشرهم في واحد البيت وما كينشفوش. اللهم هنايا في الريح ما غتبقاش فيهم الريح. فوالا. دونك بقاو معايا ان شاء الله، غادي نوريكم شنو غادي ندير هاد لا جورني. ما غاديش نطيب الغدا لحقاش البارح درت اللوبيا، بقى ليا اللوبيا باللحم، اللوبيا البيضاء كتحمقني. وان شاء الله غادي نوريكم المشتريات ديالي من ليدل اللي شريت هذه مده وباقا ما استعملتهمش، خصني نهضر عليهم. فبقاو معايا. وصافي البنات، من بعد ما ساليت نشير دخلت للكوزينه، غسلت المواعنات كما العاده، ورتبت شويه، رديت المواعن لبلاصتهم وحيدت شي مواعن ما عنديش بهم الغرض، غادي ننزلهم لاكابل لتحت. ودرت هكا شويه بالصالون. ودابا وقت الغدا كما قلت لكم عندي اللوبيا باقا ليا في الثلاجه ديال البارح، سخنتها وحطيتها هكا، سخنتها غير في الميكرو اوند. وصافي وخرجت البنات لان عندي المخبزه غير قريبه، مشيت جبت واحد الباكيطه. وان شاء الله غادي نوريكم الروتين ديالي ديال النهار كامل. فبقاو معايا. وانا كيعجبني اللوبيا نزيد عليها زيت العود في الاخر ملي نسخنها. قولوا لي واش نتوما كتعجبكم اللوبيا بزاف؟ كوكو بنات، وكما وعدتكم وي بنات كما قلت لكم هذه اكثر من 10 ايام يمكن ولا جوج سيمانات كنت قديت شي حويجات من عند الدي ديال لا مارك سيون، اللي عليها اقبال بزاف مؤخرا. وانا كنت استعملت عندهم بزاف ديال مال ديال لي برودوي ديالهم. كاين اللي عاود شريتهم، كاين اللي ما عاودش، لحقاش عندي بزاف ديال لي برودوي كنتوصل بهم. فكنتسنى ملي كنسالي شي حاجه عاد كنمشي نشري. كيعجبوني لي برودوي ديال ليدل لانهم ما غاليينش. والصراحه عمر شي حاجه ما دارت لي حساسيه ولا زعما حيت رخيص راه خايب، ماشي بالضروره. شحال من لي برودوي جربتهم غاليين وما صدقوش، داروا لي الحساسيه اولا ما جاونيش مع لابو ديالي اولا ما كانتش النتيجه. فعلى الاقل ديال ليدل ماركه معروفه، ماركه المانيا ديال سيون، ولي برودوي ديالهم يعني لي كومبوزون ديالهم باينين. والصراحه زعما زويونين وما غانيش في المتناول ديال الجميع. فقبل ما نوريكم دوك المشتريات غادي نوريكم كما قلت لكم مره بقى نوريكم لي برودوي اللي توصلت بهم باش حتى نتوما تاخذوا فكره. وكذلك باش نقول لكم سي سافولكو انكم تشريهم ولا لا. كاين دي برودوي اللي جربتهم، كاين اللي مازال ما جربتهمش، بحال هذه يلاه توصلت بها البارح. فتوصلت من عند بيير بيير ريكو بهاد لو فون دو تان. سي ان سيروم فون دو تان البنات، راه كيكوفري يعني با مال. عجبني، استعملته جوج د المرات ولاطان جات مع وجهي. انا دائما كنخاف لاطان تكون مغلوقه بزاف ولا فاتحه بزاف، فهذا جاني هو هذاك وما كنحتاجش نبودري فوقو، فزوين بزاف. هاد لا مارك بيير ريكو كيكونوا عندهم دائما لي زوفر، غنبقى نحاول نبارطاجي معكم لي بون بلان ديال السيت ديالهم، كيكونوا دي بتي كادو ودائما كيكونوا عندهم دي ريدكسيون. فلما كتعرفوش هاد الماركه هادي غادي نخلي لكم لو لين في لا بار دانفو ديال لو سيت ديالهم. البنات اللي كيسكنوا في فرنسا، البرودويات ديالهم لي سوان ولي ماكياج غير نادير، زعما مجربه عندهم شحال من حاجه وزوينين بزاف. حتى لي فون دو تان فايته جربت واحد فون دو تان عندهم في البو وكان عجبني بزاف. دونك هذا هو اللي كنخدم به مؤخرا، هو وداك ديال كيكو لو كوفرون داك اللي وريتكم مؤخرا في واحد لا فيديو. كذلك مع عند كيكو توصلت بهاد العكر، هاد العكوره ديالهم الاخرانيين هادو ماشي ماطا البنات، كريمو ولكن زويونين. كيكو كنهضر عليه بزاف في انستغرام وفي في اليوتيوب، لان كتبقى من لي مارك اللي ما غالياش، والصراحه الكاليتي ديالهم زوينه. فواخا كتحطوا شويه ديال الفلوس كتعرفوا انكم شريتوا شي حاجه مزيانه. بحال يعني قليل فين ما كتعجبني شي حاجه عند كيكو. كيعجبوني لي فيرني ديالهم، واحد الفون دو تان كنشري من عندهم دائما، الماسكارا، بزاف ديال لي تروك. فتوصلت من عند كيكو عن طريق اوكتولي، توصلت بهذا العكر هذا، اللون ديالو زوين. كانوا لوينات اخرين ولكن كانوا طاروا بهم. غادي نحاول نسواتشيه لكم هنايا. عرفتي كيجي زوين البنات في الفم. واهم حاجه انا كتعجبني في العكر
سواء ماط اولا ملي كيكون هكا كريمي، انك ملي كديريه كتحسي براسك ما دايره حتى شي حاجه. هادو ديال كيكو سي التوب، يعني راه بدلوا اللون ديال الباكاجينغ. عندي واحد اخر في هذا الستيل هذا، ففتحوا اللون ديالو. الصراحه عجبتني هاد لاغام هادي. ما عقلتش، ما عرفاش الثمن ديالو شحال كيدير البنات في السيت، مي الا عندكم كيكو كيعجبوكم البرودويات ديالهم، هاد العكوره الجداد هادو راهم زويونين بزاف. كذلك مع عند سيفورا توصلت بهاد لو ماسكارا. هاد لي ماسكارا فان ديال سيفورا في فور فوليوم. هادو كاينين في الخضر، عندي في الخضر، كاينين في الغوز، هكا بور شونجي. ما نقدرش ندير انا هاد اللون ديريكتومون، كندير الماسكارا ديالي العادي يعني في الكحل، وكنجي في الجناب وكندير اللون اللي بغيت، يعني كيجيني كيكبر شويه العين، خصوصا ملي كنكون دايره العدسات. فهاد لي ماسكارا ديالهم هذا هو الثاني اللي كنجرب من هادو ديال الالوان وعجبني بزاف. هذا واحد الفيولي مغلوق غادي للمارون. في الاول انا كنت كيحسب لي مارون باش كومونديتو، وراه زوينين، كيوسعوا العين وكيجيو في الشفار، يعني كيجيو كيعطيو الفوليوم في الشفار ديالكم. فهذا كان من عند سيفورا. وكذلك من عند بيوتي ساكسس جو بونس، بيل تكنيك بيوتي سوكسي و ساكسس، جو سي با كومون سا سبرونونس. هاد الباليت ديال الكونتورينغ فيها الالوان يعني اللي قرابين لابو ديالي. كانوا واحد الالوان اخرين في الغوز، وهادو دائما خذوا الالوان اللي يجيو مع لابو ديالكم البنات. فهذه توصلت بها البارح، الصراحه مازال ما جربتهاش، من البيغمونطاسيون راها زوينه بزاف، وان شاء الله غادي نهضر عليها في الانستغرام. بالمناسبه كنغتنم الفرصه البنات اللي ما متبعنيش في انستغرام ضروري تبعوني، ان شاء الله كنوجد لكم واحد المفاجاه زوينه كنتمنى تعجبكم. بمناسبه تبارك الله القناه غاديه وكتكبر، بمناسبه 10000 ابوني. فإلا كنتو باغيين تشاركوا في هذا الشيء اللي كنوجد لكم، ضروري انكم تكونوا داخلين عندي الانستغرام. غادي نخليه لكم في لو باغ دانفو. الانستغرام ديالي بحال لو نون ديال لاشين بيلا فيتا، وكتزيدوا عليه 84. فاي وحده دخلت عندي الانستغرام تخلي لي ميساج اون بريفي انكم كوارا جايه من لاشين، ومرحبا بكم. وكذلك ممكن تدخلوا عندي لاباج ديالي ديال الفيسبوك بيلا فيتا بيوتي، والسناب شات لوفلي سمايل. واخر برودوي غادي نهضر عليها البنات هو هاد لو كيت مع عند سيفورا اللي جاني في هاد لا بتيت تروس هادي. انا درت فيه هذاك الشيء ديال الضفار، ويلا المره الثانيه وانا كنصايب ضفاري به. فمؤخرا كما قلت لكم الضفار ولاو كيتهرسوا ليا، يعني كانوا كيطوالوا لي دغيا تبارك الله. دائما البنات كيسولوني شنو كندير ليديا ولضفاري، مي انا طبيعيا عندي يديا دايرين هكا، وضفاري كيعجبني نعتني بهم بزاف. فمؤخرا هملتهم خصوصا مع ديك الجرحه. راه كنحمد الله البنات اللي عمرت ليا هاد البلاصه، كانت عندي كامله محفره. فهذه ثاني مره كنستعمل هاد لو كيت هذا. منين كنبغي نشري لي سوان ديال اليدين الاغلبيه ديال الوقت كنشري البرودوي ديال الكوتيكول بوحدو، كنشري لو سوان نوريسون بوحدو، كنشري لو توب كوت بوحدو. فهما داروا هادشي كامل في كيت واحد كيدير 19 اورو عند نصيبيه البنات، والصراحه يستاهل. مازال ما شفتش النتيجه. في هاد الكريم هادي اللي هي بالنوا د كوكو، الريحه ديالو كتحمق البنات، بحال لا كلاص نوا د كوكو، الريحه فيه غزاله غزاله غزاله. هذا كتاخذوا شويه وكتماصيو به الضفار ديالكم واحد شويه، وكتخليوه دقيقه يدخل يعني بدوك الجوانب ديال الضفار. من بعد كتبعوه بهذا لو برودوي هذا سي ان برودوي نوريسون، يعني اللي كيغذي الضفار. كتستعملوه كتخليوه ينشف، من موراه كتستعملوا هذا اللي فيه لو جون هذا باش كيقوي الضفار وكيقصحهم. ومني كديروا الفيرني ديالكم كديروا هذا من الفوق. فانا يلاه درت الفيرني، درت هاد لي زيتاب كاملين ودرت الفيرني. دابا غندير هاد لو توب كوت الفوق باش كيعطي البريونس وكيشد لينا الفيرني مزيان. فهاد لو كيت عجبني بزاف، الثمن ديالو ما غاليش مقارنه الا مشيت شريت كل حاجه بوحديتها. فغادي نجربو حتى نساليه ان شاء الله، وباش نقول لكم واش يستاهل الثمن ديالو ولا لا، واش لي برودوي يعني لو كيت ككيت راه كامل عجبني بزاف. مي افواغ النتيجه من بعد باش نقول لكم واش زوين ولا لا. فهذا كان كل شيء بالنسبه للبرودويات اللي توصلت بهم مؤخرا البنات. ان شاء الله مازال غنبارطاجي معكم حوايج اخرين كنتسناو يوصلوني. ودابا غادي نوريكم المشتريات ديالي من عند ليدل. كنتمنى انني ما نكونش كنزرب في الهضره. قبل هادشي غادي نجمع هادشي. الصراحه هاد لا بتيت تروس براتيك، انا غندير فيها هادشي كامل باش تخوي عليا الطريق. فوالا
فكما قلت لكم هاد لي برودوي البنات ديال ليدل خديتهم هادي مده باقا ما جربتهمش. كو سو سوا الكريم ديال اليدين، كو سو سوا لو جيل نيتويون، كو سو سوا هذا. مي كاين دي برودوي اللي فايته شريتهم. علاش ما جربتهمش البنات؟ عندي بزاف ديال لي برودوي خصني نساليهم، وان شاء الله غير نساليهم غادي نبدا فيهم. بحال هذا انا فايته جربته، انا غادي نهضر عليه. وكما قلت لكم راهم برودويات في المتناول، ما غاليينش. الناس اللي عندهم ان بوسي بودجي كتمشيو ديروا لي كورس او ميم طون، سا بيرمي انكم تاخذوا دي برودوي من ليدل اللي ما غاليينش والصراحه افيكاس. حتى لي برودوي دي كابيلير شامبوان ديالهم لابري شامبوان الصراحه كيديروا دي برودوي توب توب توب. دونك غادي نبدا باول برودوي البنات، هو هذا لو ديماكيون. ديماكيون بور لي زيو بيفازي بحال ديال ايف روشي. كتحركوه عاد كديروه في القطن وراه كيحيد مزيان لي هذا كاع الاوساخ والمكياج، يعني واخا يكون ديال الماء ووتر بروف. والصراحه ما غاليش بزاف، وقيلا كيدير شي 1.99€. ما عقلاش على الاثمنه البنات، مي غنحاول نقلب عليهم ونكتبهم لكم في لابار دانفو. فهذا من عند سيون، عندهم واحد الماركه واحده اخرى، مي هذا كانوا خرجوه مؤخرا البنات. دونك سا سي ان ديماكيون بور لي زيو، ان شاء الله غادي نهضر عليه اون فوا نتيستيه. كاينه هاد لو جيل البنات بور لو غوماج كوتيديان ديال الوجه، فيه واحد الحبيبات رقيقين ما كتحسوش بهم. والصراحه انا فايته جربته، شريته جوج المرات افون وكان عجبني بزاف. ما كاملش 1€ البنات. الصراحه صابو فريمون الكولا. كتقلبوا على شي برودوي غير باش تغسلوا به وجهكم. ما غاديش نقول لكم راه كيدير شي حاجه واو، ولكن راه تينقي الوجه يعني بحال الصابون. هو على شكل جيل غوماج كوتيديان، يعني فيه دوك الحبيبات الصغيورين، دي ميكرو كومون دير دي ميكرو غرين اللي ما كيقصحوش وما كيجرحوش البشره. فكديروه ممكن تخدموه بون بروس ولا غير بيديكم، وكتخدموه بطريقه دائريه، فكيحيد كاع الاوساخ اللي كاينين في الوجه. ومني كنغسل بها البنات كنحس بوجهي الصراحه منقي مزيان. دابا الصراحه مشهيه نسالي داك اللي عندي باش نبدا ونجربوه. هذا من عند سيون اكوا ريش، حتى هو ما كاملش 2€، 1€ وكلك، ولا يمكن قل من 1€، مبقيتش عاقله. تروازيام برودوي البنات هو هاد لا كريم بور لي مان. لي كريم بور لي مان ديال الدي جربت عندهم شي جوج ولا ثلاثه، ممكن اكثر من ثلاثه. فهذه زوينه بزاف، هذه اول مره غادي نستعملها. سي ان سوا انتي اج من لا سير دابي فيتامين او، وفيها ان تروك بور على الشمس، يعني الواقي على الشمس، اس بي اف 10. الريحه فيه كتهبل البنات. فكم كريم يعني راه فيه با مال، غادي يدوز با مال دو طون. 125 ام ال دابيتود كنشري غير الصغيورين، فهذا انا عارفه غيدوز ليا بزاف. ولا كنتو من النوع اللي يديكم يعني كينشفوا، ولا هذا راه بحال هاد لي كريم هذا ديال ليدل راه لي تري افيكاس، كنصحكم انكم تجربوه. كذلك كاينه هاد الكريم هيدراتونط اللي واعره بزاف البنات، غير الباكاجينغ ديالها شوفوا كي داير. هذا راه ديال الزاج قاصح، راني باقا ما استعملتهاش. هذه كتستعمل ملي كتغسلوا وجهكم في الصباح، كديروها للوجه ولا العنق ديالكم وكتبقاو تماصيوه. الصراحه فيها الريحه الزوينه، ونفس لاغام ديال خديت نفس لاغام ديال الكوماج باش هكا تكون غام وحده. والصراحه هذا لقيت البنات كيشكروا فيه بزاف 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 بزاف، لذلك انا زعمت وخديته. اصلا هما كلهم فيهم الروايح زوينه، البرودويات ديال سيون. ما عمرني شريت شي حاجه يعني من هاد لا مارك هادي وما عجبتنيش الريحه. انا البرودوي الا كانت فيها الريحه غايبه ما كنحملوش. فاذا كتقلبوا على اون كريم هيدراتونط، هذه راه زوينه وفيها 50 ام ال البنات، وكدير يمكن 2€ شي حاجه، يعني ما غالياش. فبما انني خديت هاد لا كريم هيدراتونط ديال النهار، فخديت كذلك ديال الليل. هذه حتى هي 50 ام ال، حتى هي كديروها ملي كتساليو في الليل كتغسلوا الوجه ديالكم. فكديروها من بعد ما كتغسلوا وجهكم بالجل المعتاد اللي هو هذا، وكتماسيو بها لو كو. دائما ما تنساوش الرقبه البنات والوجه، وكتخليو البرودوي يدخل في الوجه وصافي كتمشيو تنعسوا فحالكم. فهذه سي اون كريم دو نوي، وتا هي شفت بزاف البنات كيهضروا عليها كو دو بيان، فكنصحكم بها. وهادو هما البرودويات البنات اللي خديت من ليدل. ان شاء الله الا بغيتوني يعني نتيستي دوطخ برودوي عند ليدل ولا اون اوتر مارك ولا دوطخ ماغازان با شير، خليوها ليا في التعاليق. سينون راني كندير دائما لي ريفيو على لي برودوي في الانستغرام كما قلت لكم تبعوني. والبنات اللي غاديين يسولوني في التعاليق على لو فيرني، فانا مؤخرا كنستعمل هذا بزاف وغادي ناخذهم بزاف ديال اللوينات. هذا خديته ب 1€ البنات. ليدل عندهم بزاف ديال الصبايغ،
عندهم واحد كيدير 1.99€، وهذا اللي سميتو جيل لايك هذا 1€. اللون الصراحه تحت فيه غزاله البنات، وان شاء الله مزيان ناخذ وحدين اخرين. ما تحتاجش الفيرني تشري شي واحد غالي، انا فايته جربت وحدين غاليين وما عجبونيش. الاغلبيه كنشري ديال ايفغوشي، كيبقى الثمن ديالو مناسب وتيشدوا شويه، وكيعجبوني لي بانسو ديالهم. هذا ديال ليدل البنات حمقني، يعني الا عندكم شي ليدل وخاصكم الصباغه 1€، يعني 5€ تجيبوا 5 ديال اللوينات كيحمقوا الصراحه. زوينه في لابليكاسيون ديالها وعجبتني بزاف، وراه هي اللي درت اليوم. دونك ما كنظنش واش فيها اون ريفيرونس، فيها واحد الرقم. نو جو بونس با، ما كاتبين حتى شي حاجه. فان بغيف اللون راه باين لكم في يديا وباين لكم هنايا. فوالا. دونك دابا البنات غادي نوض نمشي نوجد الكوتي، لان الزوج ديالي قرب يدخل. ان شاء الله غادي نوريكم شنو غادي ندير للكوتي، يعني شي حاجه خفيفه ظريفه. وكنتمنى هاد الفيديو تعجبكم اليوم، ولا كانت هذه اول مره ما تنساوش الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد، وكذلك لايك الفيديو قبل ما تسالي. وقبل ما نسالي البنات غنوريكم هاد لو بون بلان. البنات اللي كيسكنوا في فرنسا اللي جاني اليوم من عند ايف غوشي، فايته كنت استفدت من واحد بحالو، مي كان واحد ساك دو فواياج واحد اخر. دابا بوغ تو اشا كيعطيوكم هاد لو غوماج وهاد الحليب. ما عرفتش شحال فيه من امل، مي هادو بجوج، واحد ديال لابريكو بور لو كور، غوماج فيجيتال كور الافريكو اون توب، فيه 30 ام ال البنات، فيهم 30 ام ال. وواحد سي اون لي، واحد الحليب هيدراتون ديال لو كور ديال لالوي فيرا. دونك الا مشيتو لايف روشي بوغ تو تاشا، واخا تشريو غير داك الصاك ديال 75 سنتيم، اولا تشريو ما عرفتش تشريو انجال ولا شي حاجه رخيصه، كيعطيوكم هادو غراتويتمون. ولا بغيتو لو ساك دو فواياج اللي قال لك لالا كيدير نورمالمون 49 لا فالور ديالو 49€، كتشريو ب 5€ و95. هذا ديال ليتل مارسيل، ها نتوما الشكل ديالو كي داير. وسينو الا لقيتو واحد الكومبينيزون ديال لي سين هنايا كتربحوا البارفان ديال ايفيدونس، انا عمري ما ربحت معاهم. هنا راه كاينين دي ريدكسيون خصكم تكغاطيهم، انا نسيت ما درتهاش. مي سينو راه هادشي اللي كاين دابا في ايفغوشي، هادي هي لوفر اللي كاينه دابا. ولا كان شي بون بلان كما العاده غادي نبارطاجيه معكم ان شاء الله. دونك كما قلت لكم البنات غادي نوض نوجد الكوتي وخليكم معايا. وهنايا البنات دخلت الكوزينه باش نوجد الكوتي، وقررت اليوم ندير واحد الفطائر ساهلين ما فيهمش لا زبده لا زيت، كيجيو زوينين، المقادير ديالهم متوفرين، والصراحه كتبدلوا بهم هكا دو طون زون طون، كيجيو للفطور وكيجيو للكوتي. كما كتشوفوا المقادير ما كثيراش بزاف، فيها دقيق. انا الصراحه كندير عيني ميزاني، مي غادي نقول لكم اونغو غادي تشوفوا بان الطحين غادي يبقى ليا. كنستعمل من 400 غرام حتى ل 500 غرام، واحد 200 مليلتر ديال الحليب بارد، وكنستعمل بيضه، ساشي وحده ديال السكر الفانيلا، وجوج ساشيات ديال الخماره الحلوه الخميره الكيماويه. وكنستعمل الفرomاج بلون، ممكن تستعملوا داك الفرomاج فري اللي كيتباع، كيكون في هكا، كيكون فردي، تتكون فيه 90 غرام بحال هكا، بيرلي اولا جوكي. فاول حاجه الطريقه كندير البيض، كنزيد عليه الفاني وتقريبا معلقه صغيره ديال الملح. فضروري انكم تذوبوا الملح مزيان مع البيضه البنات. فكنبقى نخلط فيه حتى كنحس بان دوك الحبيبات ديال السنيده دابوا وانسجموا ليا مزيان مع البيض. فكتبقى الطريقه سهله، والصراحه ممكن توجدوهم حتى لاخر لحظه. انا درتهم شويه بكري على حسب الضوء باش يبانوا لكم الجوده ديال التصوير تبان لكم مزيانه. فكما كتشوفوا انا خلطته مزيان. ومن بعد خديت غادي نعبر، دابيتود ما تنعبرش، تقريبا واحد 180 حتى ل 200 غرام ديال الفرomاج بلون. مي انا راني زدت البنات، هادشي اللي درت هنا راني زدت، حيت القوام ديال العجينه خص يكون شويه ثقيل على ديال الكيك العادي. فاستعملت هاد 180 غرام وزدت عليها تقريبا 200 وشي حاجه. فممكن تزيدوا الحليب في عود 200 مليلتر تزيدوا عليه شويه. المهم هو تحصلوا على القوام اللي غادي نوريكم في الاخير. فصافي كنبقى نخلط هادشي مزيان. ضفت داك الفرomاج بلون
كنبقى نخلطو. انا هذا عندي 0% ممكن تستعملوا العادي، فانا استعملت اللي عندي في الدار من بعد الحليب. وكذلك غادي نخلط مزيان بطبيعه الحال. ودابا صافي كتجي المرحله النهائيه، كنبقى نزيد شويه بشويه الدقيق. وانا كنخلط غادي نزيد دوك جوج ساشيات ديال الخماره، وغادي نخلط مزيان. كما كتشوفوا هذا هو القوام اللي خصكم تحصلوا عليه، يعني كيكون ما خفيف ما ثقيل تقريبا. وراه كما كتشوفوا بقى ليا الدقيق، فعلى حسب النوعيه ديال الدقيق، شي مرات كيدير ليا 400 غرام، 450 حتى ل 500 غرام. فهنايا كنأكد ضروري انه خصو يتخلط باش يطيبوا لكم من الداخل ويجيو منفخين شويه، وما يجيش داك الشيء يعني بحال الكويرات كيبقاو في الداخل في الدقيق. فضروري تخلطوه. وهنايا كتاخدوا يعني كاسرونه من الاحسن تكون ما كتلصقش، وهكا كديروا فيها شويه الزيت. انا الصراحه في كل قليه كندهنها شويه بديال الزيت باش كيجيو محمرين. فكناخد واحد مغرف، معلقه كبيره هي اللي كنهز بها البنات، وكنحطو في المقله سخونه وكنبسطو بداك المغرف وتنغطيه. كنغطيه باش كيعرق، وملي كيبدا يتثقب كنعرفو بدا كيطيب، وكنقلبو للجهه الاخرى. فراه الطريقه سهله وكيجيو زويونين البنات. كما كتشوفوا انا قلبتها للجهه الاخرى كيجيو محمرين. وضروري تستعملوا شي كاسرونه اللي كتكون ما كتلصقش، يعني باش تكون عندكم نفس النتيجه. ممكن ديروهم صغار من هكا، يعني حسب الاختيار. كما كتشوفوا هذه هي المعلقه اللي كنهز بها، ما كنهزش يعني بالمغرف، باش هذه كنتحكم بها وكنقدر نبسط بها فوق المقيله. فغادي نكمل الخليط كله بنفس الطريقه كما كتشوفوا. اشاك فوا كنغطيها، وملي كيبداو يتقبوا بحال البغرير كنقلبها للجهه الاخرى حتى نكمل الكميه كامله. فهذه هي النتيجه النهائيه ديال الفطائر بالفرomاج بلون. البنات راهم كيجيو زوينين ورطبين، وما كيجيوش فيهم السكر بزاف، يعني ضروري ديروا لهم العسل اولا لا كونفيتور كما قلت لكم، فكيجيو روعه البنات. وانا غادي نرفقهم اليوم بالعسل. ممكن تذوبوا العسل مع الزبده بحال اللي كنديروا البغرير والفرomاج. وهنا سخنت الحليب. انا غادي نديرو بالقهوه معصره، والزوج ديالي كيدير نسكويك ضروري، وحطيت ليه نوتيلا حيت كيعجبوه هادو مع النوتيلا. وصافي هذا هو الكاسكروط ديالنا. انا الزوج ديالي يعني راه صافي قرب يدخل عليها، صافي وجدت الطبيله. فكنتمنى ان لا فيديو ديال اليوم تعجبكم. الا كيعجبوكم بحال هاد لي روتين، هاد النوع ديال لي فيديو، فنوصلوا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات، وخليوها لي في لي كومونتير باش نعرفها. الصراحه شي مرات كنحير شنو نبارطاجي معاكم. وصافي هذا ما كان البنات اليوم اول نهار في البخانطون. صراحه صباح عندنا اوغوزمون الجو زوين واخا كاين البرد. يعني كانت شويه ديال الشميشه وصافي. المهم هذا ما كان البنات. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. ولا عندكم شي اقتراحات ديال لي فيديو خليوها ليا في لي كومونتير، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. كنشكركم بزاف، بسلامه، والى الفيديو القادم ان شاء الله.